كثر هذه المزية. هذه ما الأبيات يعني وجدتها يعني من أجمل الأبيات في المكان. وفي الرساء عاد نحن يعني إكراما لشخصك ولسامعيك كان لي، قلت هذه مرارا لكن عاد يعني حق الضيافة، كان لي طالب اسمه فارس العمري رحمة الله تعالى عليه رحمه الله، والكلام هذا عام 1409. فتوفي في حادث سيارة، وكان يعني برا بأجزال الله غفر الله له ورحمه، لا يعني يقول كلمات تجعلني في مقام الأب، حتى إن وكيل المدرسة خيره في أمر تعلق، كان أيامها في الثانوية الشاملة والثانوية العامة، فقال إذا جاء الشيخ أسأله، لكنه مات قبل أن يجي الشيخ. ثم إنني دفنته بيدي في القبر في البقيع. ثم إنني عدت للمدرسة يوم السبت، كان هذا يوم الأربعاء في رمضان 2/9/1409 قبل 22 سنة، كنت معلما. فلما عدت في المدرسة قابلت زميلا له اسمه فهد أحمد، الآن مدرس، شاب صالح وفاضل. كان فهد يجلس بجواره، بجوار فارس. طبعا لما رأيت فهدا تذكرت فارسا. أذكر أنني قلت، طبعا أنا لست شاعرا، هذه مهمة نقطة، أنت قلت أن بضاعة الأدب، فأنا لست أحد يمدحني يقول شعرك عظيم، أنا أعرف الناس بشعري. قلت وفارساه أيدري القبر من فيه، هذا لك الكلام يا سلام. وفارساه يدري القبر من فيه، فيه الفؤاد ومن بالروح أفديه، لولا الإله وإيمان أدين به، لكنت قربك أشفي ما ألاقيه، لكنها سنة الله التي سلفت، إن الإله لما قد شاء ممضيه. كم من فواجع شتى قد بليت بها، لكن موتك لا شيء يدانيه، لكن موتك أحزاني بأجمعها، يا ليت شعري ماذا أنت لاقيه، نزلت قبرك والأحزان عاصفة، والدمع مني حبيس في مآقيه، واريتك الترب لم أدري بما صنعت مني اليدان، ولا ما الكفن يطويه، أبكي عليك إذا ما الفصل أدخله، ولا أراك طليقا في نواحيه، أبكي عليك إذا ما الدرس أشرحه، ولست تكتب ما قد كنت أمليه، أبكي عليك إذا فهد يناظرني قد أخفى في القلب ما الأحزان تبديه، لهفي عليك إذا ما العيد هل على هذه الديار، فأين العيد تقضيه، بني هذا قضائي قد رضيت به، فحسبي الله في هم أعانيه، أرجو لك الله في سر وفي علن أن يجعل القبر روضا أنت رائيه، في رحمة الله ابن كان لي أملا، قد وسد التربة وانفضت مغانيه. رحمة الله تعالى عليه. الله أكبر يا شيخ، بالله هذا إذا لم يكن الشعر فما الشعر؟ والله هذا فيه العاطفة، نعم، أما الشعر أنا أعرف الشعر. لا والله أنا أراه شعرا جميلا ويحقق، أنا من إكرام الضيف. ولا والله ويحقق. لا يعني لا أستجدي مدحا، لكن أنا أقول أنا صنعتي الأولى النقد، فأعرف الناس بالشعر. عندنا محمد